اذا السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ الله يحفظكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم كيفاش تصايبوا صور بحال هادو بالذكاء الاصطناعي. اذا صور تيكون تاخذ الصورة ديالك ولا صوره ديال شي لاعب ولا شي شخصية مشهورة وكدرتها على شكل مجسم. كندخلو ل Gemini، تنختارو هذاك الرمز اللي فيه صوره زائد banana، Nano Banana. تنختارو الصورة اللي بغينا نردوها على شكل مجسم. المهم كتسناو حتى كتشارجي، تنضيفو ليها هاد ال prompt. بالنسبة لل prompt، اللي بغاة يحط ليا تعليق يكتب ليا فيه thème، راه نصيفطو ليه. المهم من بعد ما كنديرو ال prompt ديالنا، تنتسناو الصورة تتشارجا وكنصيفطوها ل Gemini عادي. تسناو شويه. المهم ملي كتصيفط التصويره ديالك، كتسنى واحد شويه، واحد ما كاملاش حتى دقيقه، ما كاملاش، وكتكون الصورة ديالك واجده. بالنسبة لهاد ال figurines صراحة تيجيو ديكور واعر، والحاجة اللي مزيانه في هاد Nano Banana هي كتحافظ لك على الملامح ديال وجهك، ديال الصوره، يعني تتجي مخيره، يعني ما تكونش بحال ChatGPT ملي كتضيف ليها شي حاجة كتبدل لك الملامح ديال الوجه ديالك. بالنسبة لهذه لا، هذه كتحافظ لك على دوك الملامح وكتحافظ لك على الصوره.